موزايك اف ام الإذاعة الأولى في تونس. أولا أنا سعيد جدا بتواجدي معكم في هذا المكان، في هذا الفضاء المهم. احنا كنا تقابلنا مع العديد منذ يومين في تونيزيا ديجيتال سامت البارح. شفت بعضهم، كانت مناسبة طيبة جدا، وشفت العديد من الكفاءات والشباب اللي عندهم مشاريع. ستارت باكت هي احنا بدينا تقريبا في 11 ابريل 2017. كان اول لقاء مع الشباب في 11 ابريل 2017، يعني تقريبا عنا عام. وبعد عام اعتقد قدمنا وعندنا مشروع قانون. كانت فكره انه يكون مشروع قانون تشاركي، وحاولنا. هو مشروع قانون انتم شاركتوا فيه، شاركت فيه الاداره وشارك فيه المجتمع المدني، واعتقد اليوم بعد عام اصبح عندنا مشروع قانون جاهز. ان شاء الله الساده النواب والسيد رئيس اللجنه يعطينا معناها خبر باهي على وقتاش باش يتعدى القانون هذايا. احنا القانون هذايا قلنا مهم، او فما شكون يقول ثوري، خلينا نقولوا احنا مهم، لانه يعني حبوا نمكنوا كل شاب تونسي يكون عنده فرصه انه ينجح في تونس، ينجح في بلاده ويشاع في العالم. ساكي امبورطون انه معناها من تونس ينجم معناها يخلق نجاحات كبيره في تونس ومعناها يشاع في العالم. Je pense que maintenant on veut créer, on veut stimuler la concurrence. La concurrence la concurrence peut créer beaucoup de richesses. Ce qui nous manque un peu, c'est la création de valeur ajoutée. Et je pense que بمشروع الستارت باكت نجموا نخلقوا معناها une dynamique positive. هذا نحبوا. والديناميك مش كان في تونس وفي العاصمة. تنجم تتخلق في كل الجهات والمناطق الداخلية، والناس الكل تنجم تشارك فيها. وتعرف هما برشا تجارب تاع دول صغيرة ديزون نجحت اترافير une communauté de jeunes معناها في الديجيتال، في الايكونومي نيميريك، انهم خلقوا معناها ان انفيرونمون قوي، وكان عنده تداعيات على وضع البلاد معناها واقتصاد البلاد، ولات دول ناجحه. حبوا نخلقوا دي يونيكورن في تونس. جو بونس كون اي كابابل دو لو فير. سي فري كو مازلنا اليوم كي بدينا، ولكن عندنا اون تو سكيل فو، عندنا كل شيء. عندنا الشباب اللي متكون بالكتاب، عندنا اون فا كري ليكو سيستيم، لونفيرونمون، لو فينانسمون. هذوما الكل نجموا نخلقوهم بور معناها كري دي شامبيون ناسيونو معناها ويمشيو للخارج. احنا بدينا كما تعرفوا قلت البارح، ولو افيك بوكو دو روتار بار دي زاكسيون معناها نتاع اون ليني، نتاع طلع مضمون اون ليني، او معناها سي ريجستر دو كوميرس اللي هما معناها سي دي زاكسيون الحقيقه تاخرنا فيهم، ولكن mieux vaut tard que jamais. Heureusement qu'à Malnium c'est très important. Le M-payment aussi c'est très important. حبينا معناها انا سيد الوزير قلت له سيد كل شيء تلاقي في حكايه الروم، خاطر سا سي بلوس امبورطون. شفتوا مهمتي قداش صعب. Le paiement mobile est très important. On va commencer au niveau Bounouk ou le Berid, mais bien sûr, pour nous juin, avec le mobile, les commerçants, ça va créer une dynamique extraordinaire. Ça va fluidifier, ça va réduire le cash. C'est vraiment, il faut mettre le paquet sur ça. Ça va être vraiment quelque chose de très important. هذوما هما معلش انا حضرت بس حاجات قلت كل حال الديناميك اللي تخلقت الجمعه هذه بارابور للديجيتال ويك. احنا حبينا تكون une semaine كامله sur le digital avec plein d'activités, mais c'est vrai qu'il faut pas تقعد جمعه فقط. انا نحبوا الديجيتال يولي معناها الناس كل معناها نحبوا نردوا البلاد كلها ديجيتال معناها. Et puis il faut de la volonté, et nous on a la volonté pour aller de l'avant. هو الامبولسيون اللي عطيتها بارابور سا لا سمين ديجيتال خليت الوزارات الكل ماذا بها تنخرط في الديناميكيه هذه. سان كود معناتها كود اكسيليراتور للوزارات الكل باش تكون في نفس الطريق. كان تحكي لنا على يوم 13 ديسمبر صار معناتها مجلس الوزراء اللي صادق على الستارت باكت، ونتذكر وقتها كانت فما اون دوموند اربيتراج فورت، وكان هناك الحسم انكور فوا من قبلكم سيد رئيس الحكومه. كيفاش خذيتوا القرار هذاك رغم انه لو ديبا معناتها il était quand même un débat très animé؟ يعني احنا on a toujours معناها ربما في الاداره اللي كونسيرفاتريس، ديما تحافظ وديما
Il faut toujours trouver le bon tempo. Startup تعتقد انه معناها اليوم si on veut développer vraiment l'économie numérique في تونس il faut un état il faut un cadre juridique framework il faut un cadre juridique où je pense qu'on l'a maintenant un cadre juridique il faut le financement parce que نعرف اللي برشا منكم عندهم مشاكل في التمويل il faut aussi un pool de talent il faut le pool de talent معناها كفاءات on a un problème البارح بدر الدين يقول اللي 70% من الديجيتال c'est la formation voilà donc 70% la formation on a de la formation on a برشا ناس متكونين في les ISET ou في les écoles d'ingénieurs mais تعرفوا la problématique disons dramatique pour nous في تونس انه c'est un marché qui est très fort في العالم انتداب قوي ولكن في تونس عندنا برشا للاسف يخرجوا ومعناها يا ما يخرجوا لبرا يسانتيغي ولا ما يلقاوش خدمه في تونس اي دونك عندنا tout un programme sur la formation اولا pour معناها réadapter la formation تاع les jeunes يخرجوا واللي ما يلقاوش خدمه عندنا des programmes ici كما l'école 42 station T etc mais aussi لازم نخمموا في الفورماسيون initiale الفورماسيون الاولى باش معناها يوليو يخرجوا rapidement opérationnel les étudiants donc le pool de talent on l'a au niveau quantitatif taoïsme peut-être sur la qualité la qualité l'écosystème aussi il faut qu'on arrive à créer un écosystème physique aussi les incubateurs ou les clusters et tout on est en train de réfléchir sur tout ça voilà je pense que le cadre juridique le financement les ressources humaines et l'écosystème on peut vraiment c'est un pays vraiment digital et bon bien sûr احنا نحكيو البارح زاد كيفاش باش نمروا من سمارت تونيزيا 1.0 لسمارت تونيزيا 2.0 معناها كنا فقط نحبوا نصدروا بعض الخدمات توا نحبوا تونس تكون vraiment un hub d'excellence pour le digital faut qu'elle soit attractive تنجم تجيب الكفاءات العالم الكل ستارت ابر من الدول العربيه والافريقيه وجنوب معناها اوروبا يجيو لتونس ويلقاو l'environnement adéquat